السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكبر قلعة رياضية في مصر. كل زملكاوي لازم يبقى من جواه قناعة إن الزمالك أكبر قلعة رياضية في مصر. ده لقبنا، محدش هيعرف ياخده، خلاص بقى علامة مسجلة باسم نادي الزمالك اللي هو أكبر قلعة رياضية في مصر. طول ما أنت قاعد قولها: الزمالك أكبر قلعة رياضية في مصر، الزمالك أكبر قلعة رياضية في مصر، الزمالك أكبر قلعة رياضية في مصر. واللي مش عاجبه يشرب من البحر.